كوم اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا سويت ديال الدرس ديال الميكانيك دو بوان. غادي نشوف ان شاء الله لي كوردوني اي روبير سيلندريك. في الحصه الاولى كنا شفنا اشنا هو ان روبير، اشنا هو ان ريفيرونسيال، اشنا هي لا سينيماتيك شنو كتعني بالضبط. ومن بعد شفنا في اول بارتي شفنا لي كوردوني كارتيزيان اللي هما بساط، وشفنا كيفاش كنخدمو بهم بارابور لواحد الموفمون ديال ان بوان ام في لاسباس. هنا ان شاء الله اليوم في لا تروازيام بارتي غنشوفوا لي كوردوني اي روبير سيلندريك. في المره اللي فاتت قلنا باللي كنقدروا نخدموا بثلاثه ديال لي روبير، قلنا كاين كارتيزيان سيلندريك سفيريك. شفنا كارتيزيان، وهنا نعرفوا علاش بعدا غنخدموا بلي كوردوني سيلندريك ونشوفوا كيفاش كنخدموا بهم. اول حاجه lorsque le point M décrit un mouvement autour d'un axe fixe au Z, il est plus simple d'utiliser la base cylindrique. مثلا عندنا هنا واحد لاكس اللي هو او زد، ياك، وعندنا واحد ام كيدير مثلا ان موفمون اللي هو روتاتيف كيدور على واحد لاكس اللي فيكس. تري امبورطون يكون لاكس فيكس. هاد لاكس هذا اللي فيكس مثلا او زد سي ان اكس اوني ديمونسيونيل، وعندنا واحد البوان ام كيدور عندنا في واحد لاكس كيدير واحد سوا في واحد سوا كيدور هنا في غير واحد لو بلون، سوا كيدير واحد الموفمون اللي في لاسباس وكيدير اون روتاسيون. في هذه الحالة هذه lorsque le point M décrit un mouvement autour d'un axe fixe au Z, il est plus simple d'utiliser la base cylindrique. هنا راه ماشي ضروري نخدمو بلا باس سيلندريك، راه نقدروا نخدمو بلا باس كارتيزيان، ولكن كتبقى في لا سامبليسيتي. هنايا لا باس سيلندريك غتشوفوا من بعد بلي راه الخدمه تكون فريمون ساهله بزاف الا خدمنا بالروبير سيلندريك. باغ كونطخ كارتيزيان فريمون غتكون واحد الخدمه كثيره واللي ما كايناش خصنا نديروها فقط في واحد الموفمون اللي كيدور اوتور دان اكس او زد. من بعد ندوزو لا دوزيام ايد. هاد الروبير سيلندريك راه سي با لا مير افوار، راه ساهل. C'est une base locale, ER, Eθ, EZ. ER et Eθ sont parallèles au plan OXY et sont en rotation autour de l'axe OZ. هادشي نشوفوه بشويه بشويه. اول حاجه اش كنقصدو هنا c'est une base locale ER, Eθ, EZ. كونتريرمون الكارتيزيان الا بقيتو عاقلين تيكون عندنا واحد لاكس بحال هكا او اكس او واي او زد، من بعد تيكون عندنا واحد البوان ام وكنبقاو نتبعوه بلي كوردوني اكس واي وزد ديالو. فين ما مشى كنعرفو اكس ديالو واي ديالو وزد ديالو. اوكي، ولا باز اللي عندنا هنايا او اكس او واي او زد الا بقيتو عاقلو هادوك لي فيكتور يونيتير او اكس او واي او زد الا عقلتو راه فيكس، راه ما كيتحركوش. هادو تيكونوا فيكس وحتى او فيكس. هاد لا باز هادي سي اون باز اللي قلنا الي ديريكت نورمي، وعندنا او اكس فيكتوريال او واي عطينا او زد شفناها في الفيديو الاول، وقلنا بلي هاد لا باز هادي الي فيكس باردون في الروبير الي فيكس. كونتريرمون le repère cylindrique, c'est une base qui est locale ER, Eθ, EZ. هاد لا باس هادي من غير انها فيكس نزيدو حاجه اخرى، هو انها il n'est pas local. اش كنقصدو بلوكال؟ يعني ما كديفيناش هنايا في ام، كديفينا هنا، كديفينا في لا باز ديال الروبير ولا في لا سورس ديال الروبير اللي هو لو بوان او. كنديفينيو لا باز في لو بوان او في الكارتيزيان. باغ كونطخ هنايا في السيلندريك ما كنديفينيوهاش في لو بوان او، كنديفينيوها في داك لو بوان حنا اللي بغينا نديرو ليتود باش ليتود تكون سهل بيان سور. دونك اول حاجه قلنا سي اون باز كي لوكال، يعني لوكال كنقصدو بها كنديفينيوها في لو بوان ام اللي عندنا فيه الموفمون اللي هو او موفمون باردون. ثاني حاجه نجيو نعرفو هاد او ار او اث او زد. او زد ديجا كنعرفوها بحال الكارتيزيان. الفرق هو انه هنا الكارتيزيان كنحطوها في او، باغ كونطخ السيلندريك كنحطوها في لو بوان، يعني تكون بحال هكا. ثاني حاجه دابا نتعرفوا على او ار او تيتا. او ار تيتا سي تري سامبل. قال لك سيدي او ار او تيتا سون باراليل او بلان او اكس واي. مثلا هذا هو لو بلان او اكس واي، او ار او تيتا تيكونوا باراليل ليه، تيكونوا باراليل، في البوان ام باراليل، يعني تيكونوا بالعربيه تنقولوا متوازيين مع لو بلان.
يعني هذا لو بلون او اكس ايكغيك متوازي مع لو بلون اللي كيتكون من او ار او تيتا، حيتاش فاش كنهضروا على جوج ديال لي فيكتور يونيتير راه كيكون لنا واحد لو بلون واحد المستوى. مثلا هنا او اكس او ايكغيك مكونين لنا واحد المستوى اللي كاين هنا، او ار او تيتا حتى هما كيكونوا واحد المستوى. اول حاجه اللي كنعرفوا على المستوى هو انه باراليل ل او اكس او ايكغيك، لو بلون اللي كيمثلوه اللي كيكونوه لنا او اكس او ايكغيك. هذه اول حاجه. ثاني حاجه هو ان هاد لي دو فيكتور كيديروا واحد لونغل ولا ils sont en rotation autour de l'axe OZ. يعني الا حنا كنا كنشوفوا من الفوق، هنا كنا كنشوفوا من الفوق كتبان لنا الفيكتور يونيتير دو اكس غادي هكا هابط، هو هابط، و ايكغيك غادي بحال هكا اللي هو هذا. او ار او تيتا بحال شدينا هاد او اكس هذا دورناه واحد شويه بحال هكا، دورناه الى اون روتاسيون، قلنا هاد لاباز الى اون روتاسيون بارابور لهادي. يعني فاش كندوروه هاد لونغل هذا باش كيدور هنا هو باش كيدور هنا. يعني هاد لونغل كيدير او ار مع او اكس راه هو لونغل كيدير او تيتا مع او ايكغيك، وكتبقى هنا ديما عندنا زاويه قائمه. اوكي دونك هادي هي لا دوزاميل. دابا نجيو للمعقول. انا عرفنا بعدا شنو هو شنو هي ديك لاباز، نجيو هنا نديفلوبيو اكثر في هاد الغوبير سيلندريك باش نزيدو باش نمشيو اكثر. خصنا نعرفوا واحد لو بوين اللي هو مهم بزاف واللي هو غيمكننا باش نعرفوا لي كوردوني سيلندريك. Donc si on note H, c'est un point, la projection orthogonale de M sur l'axe OXY. Donc H شنو هو H؟ H هي لا بروجيكسيون، واش قلنا M كاين في الاسباس، هي لا بروجيكسيون ديال M في هذا لو بلون OXY. شنو عندنا ان بلون ياك، قلنا H هي لا بروجيكسيون ديال M. اوكي دونك هنا نعرفوا او ار شنو هو، هو او اش سور المنظم ديال او اش، سور لا نورم ديال او اش، واللي هي او اش سور ار. حنا ديك لا نورم غنسميوها ار، ساشون كو ار راه هي لا نورم ديال او اش. يعني اون كونكلوزيون او اش كتساوي لا نورم ديالو فوا او ار بورتي بار لو فيكتور او ار اون فاليو. دونك هنا تيقول لك ان او ار في ان انغل تيتا افيك او اكس اي باغيمون، يعني بحال او تيتا افيك او ايكغيك. يعني هاد لونغل هذا تيتا اللي كيدير هنا هذا راه هو نفس تيتا اللي كيدير الاخر تما. اوكي تيل كو او ار او تيتا او زد سوا ديريكت، كما قلنا في الكارتيزيان عندنا او اكس فيكتوريال او ايكال كتعطينا او زد، وعاوتاني او ايكغيك فيكتوريال او زد كتعطينا او اكس اتسيتيرا. تيمشيو في هاد لو سونس. نفس الحاجه بالنسبه لا باز في الغوبير سيلندريك، عندك او ار فيكتوريال او تيتا كتعطينا او زد، او تيتا فيكتوريال او زد كتعطينا او ار، او زد فيكتوريال او ار كتعطينا او تيتا. دونك الي ديريكت حتى هو. اوكي دابا نجيو نشوفو شويه كيفاش كنقدروا نعرفوا لي كوردوني سيلندريك. دونك قلنا هاد الاش هي لا بروجيكسيون orthogonale ديال M sur l'axe OX. يعني الا كنا كنشوفو من الفوق M سقطناه قلنا في هاد لاباز، يعني كنا كنشوفو من الفوق عندنا X هكا Y هكا و Z خارج، غتبان لنا H في لو بلون OXY هي هادي ياك. هذاك او ار كيفاش كنديفينيوه، كنجيو اسيدي لهاد الاش هادي، كنجيو لهاد الاش وكنصيفطو هنايا واحد الفيكتور من او بحال هكا يونيتير، هذا هو اللي كنسميوه او ار. اوكي دونك عندنا او ار هكا اللي هو هذا، نديرو ليه بحال هكا ياك. هذاك اللي غيكون متعامد معاه راه هو ما يمكن يكون الا او تيتا، اللي غنديرو ليه بحال هكا هو هذا. اوكي دونك اش كيبقى لنا؟ كيبقى لنا او زد، او زد راه هو خارج، ندير بحال هكا او زد. دونك هنا هاد لا باز حطيناها في لو بوين اش، مي حنا مكيهمناش لو بوين اش، حنا تيهمنا لو بوين ام. من بعد دابا غنشوفو واحد شويه غنشوفو كيفاش نحددو او ام، هذاك الفيكتور او ام اللي كنقلبو عليه. المهم اهم حاجه هو او ار كنديفينيوها بحال هكا،
وهاد او ار قلنا هاد لا باز او ار او تيتا قلنا هي هاد لا باز هادي متوازيه مع او اكس يكراك، يعني غنطلعوها بشويه وغنديفينيوها في ام. دونك او ار ها هو، او تيتا ها هو، و او زد راه هو طالع. ها هو نديرو ليه بحال هكا. هادشي راه 3 ديمونسيون. دونك دو توت فاسون عندك او ار فيكتوريال او تيتا كيعطينا او زد. اوكي. دونك هنايا غنشوفو ليكسبرسيون ديال لو بوين ديال فيكتور او ام اللي هو اللي تيهمنا. كنا شفنا من قبل ان او ام في كارتيزيان شنو كتساوي اكس ان فوا او اكس porté par EX, pardon, زائد YN porté par EY زائد ZN porté par EZ. هنا غيختلفوا الأمور. كنعرفوا أن الفيكتور OM شنو كيساوي OM؟ هاد الفيكتور هذا OM، هذا هو الفيكتور OM اللي هو اللي تنقلبوا عليه من هادشي كامل، هو هاد الفيكتور هذا. شنو كيساوي OM؟ كيساوي نقسموه OH بلس HM. هاد العلاقه هادي ديال لي فيكتور راه شفناها في الترم دونك راه باينه. او ام كيساوي او اش بلس اش ام. اوكي. شنو هو او اش؟ او اش شنو هو زد ام بورتي بار او زد، هو زد ام باردون بورتي بار او زد بلس شنو عندنا هنايا؟ شنو هو اش ام؟ اش pardon, pardon. Pardon, عندنا OH. شنو هو OH؟ قلنا قبيله شنو هو OH؟ هو RER بلس HM هو دونك HM هو ZM بلس هادشي هادي هي العلاقة اللي تنقلبو عليها. دونك هنايا كنقولو بلي هنايا حددنا لي كوردوني ديال او ام في لا باز سيلندريك. وهنا عندك ار هو الاسقاط ديال او ام في او ار، وعندك زد ام هو الاسقاط ديال او ام في او زد. حيتاش كاين في شي تمارين شي مرات تيبغي منك هو غير هاد ار هذا، ولا تيقول لك عطيني غير هاد زد. انت بلا ما دير الكالكول كامل باش في الاخر تخرج هاد العلاقه باش تقول لي هي زد ام، لا غتشد زد ام غدير هي او ام فوا او زد. نيشان غتلقى شنو هو زد ام، ولا ميم شوز بالنسبه للار. ما غاديش دير هاد الكالكول كامل، غادي او ام غضربو في او ار يعطيك ديريكتومون ار. فوالا هنا نشوفو واحد الغابيل، ان تي رابيل على غنشوف دابا ان تي رابيل باش نعرفو شويه الكالكول ماتيماتيك بالنسبه للكالكول ديال لي فيكتور، سوا الملتيبليكاسيون ديريكت ولا الملتيبليكاسيون ديال فيكتوريال. دونك نجيو شنو هو او ار. قلنا حنا قبيله عندنا بحال هكا او اكس او اي. اوكي. قلنا بلي هذا هو او ار وهذا هو او تيتا. هنا عندنا تيتا وتيتا عندنا هنايا. دونك عندنا زاويه قائمه هكا وعندنا زاويه قائمه هكا. بحال شدينا هذا ودورنا واحد شويه بواحد هذا. اوكي. دونك نجيو نشوفو ليكسبرسيون ديال او ار. دابا خصنا نخرجو ليكسبرسيون ديال او ار ونخرجو ليكسبرسيون ديال او تيتا بدلالات او اكس و ايكغيك. شنو هو او ار؟ شنو هو او ار؟ باش نعرفو دونك او ار راه ديجا عنده واحد اش او ار ها هو كنسقطوه في او اكس ونسقطوه في ايكغيك. عنده ديجا واحد الكوردوني في اكس وعنده واحد الكوردوني في ايكغيك. باش نعرفو الكوردوني ديال او اكس اش خصنا نديرو او ار مضروبه في او اكس بلس او ار مضروبه في او ايكغيك. هادشي بورتي بار او ايكغيك. اوكي. دونك هنايا
شنو هي او ار فوا او اكس. هنا اش كنديرو هنا الضرب ديال لي فيكتور. اشنا هو الا بقيتو عاقلين الضرب ديال دو فيكتور. الضرب ديال دو فيكتور شنو هو؟ نجيو الضرب ديال مثلا فيكتور، مثلا نقولو ان فيكتور او نضرب فيكتور في اش كتساوي؟ كتساوي المنظم ديال او فوا المنظم ديال في فوا الكوسينوس اللي بين او و في. هذه القاعده هذه اسافوار. هذا هادشي اللي غنطبقو هنايا. دونك هنايا عندنا او ار فوا او اكس. اشنا هو المنظم ديال او ار؟ نجيو نكتبو شنو هو او ار. دونك هنا نقلبو على هادي. اشنا هو المنظم ديال او ار؟ قلنا المنظم ديال او ار هو واحد فوا المنظم ديال او اكس اللي هو واحد، ياك؟ فوا الكوسينوس اللي بيناتهم. شنو بين او اكس و او ار؟ هو تيتا. هو كوس تيتا بورتي بار او اكس زائد اشنو بين. دونك نجيو عاوتاني او ار فوا او ايكغيك. دونك واحد فوا واحد فوا الكوسينوس اللي بيناتهم. شنو هو الكوسينوس؟ شنو هو الزاويه اللي بيناتهم؟ شنو هي الزاويه اللي بين او اكس بين او ار و او ايكغيك؟ دونك كوسينوس شنو؟ قلنا هذيك هي بي سور 2 موان تيتا. الزاويه اللي بيناتهم هي 90 درجه اللي هي بي سور 2 موان هاد شويه هذا اللي هو موان تيتا. نرجع للحساب ديال لي فيكتوريال ديال الكوسينوس. إلا عندنا بي سور 2 عندنا هادي هي تيتا. دونك هادي هي تيتا. دونك تيتا هنايا. دونك بي سور 2 موان تيتا. شنو هي الكوسينوس ديالها؟ هي سينوس. الكوسينوس بي سور 2 موان تيتا كيساوي سينوس تيتا. هاد الكالكول خصو يتميتريزا مزيان. هذا راه قريتوه في السانكيام. هادشي ديال بي سور 2 موان تيتا سينوس ديال بي سور 2 بلس تيتا هادشي كامل خاص فريمون تعاودو تراجعوه حيتاش مهم بزاف. دونك كوسينوس بي سور 2 موان تيتا راه هو سينوس تيتا. دونك نجيو هنايا سينوس تيتا فوا او ايكغيك. تري بيان. نجيو لهنايا نقلبو على او تيتا. شنو هي او تيتا؟ بحال نفس البلان هي او تيتا fois EX porté par EX plus E θ fois EY porté par EY. مزيان. نجيو اشنا هو. دونك قلنا او تيتا المنظم ديالو هو واحد فوا اكس اللي هو واحد فوا الكوسينوس اللي بيناتهم. شنو الكوسينوس اللي بيناتهم؟ الكوسينوس سيدي اللي بيناتهم هو بي سور 2 بلس تيتا. كوسينوس ديال بي سور 2 بلس تيتا راه هو موان سينوس تيتا. راه على هاد الحساب راه مهم بزاف. دونك موان سينوس تيتا بورتي بار او اكس زائد او تيتا فوا او ايكغيك بورتي بار او ايكغيك. اشنو بين او تيتا و ايكغيك؟ هو تيتا. دونك بلس كوسينوس تيتا بورتي بار او ايكغيك. دونك هنايا عندك او تيتا. دونك هذه ليكسبرسيون ديال او ار، هذه ليكسبرسيون ديال او تيتا. دونك هنا قلنا او ام كيساوي ار فوا ار بلس زد ام فوا او زد. ها هو او ار شنو كيساوي بدلاله او اكس و ايغريك، هو او تيتا شنو كيساوي بدلاله او اكس و زد. هادشي هاد لي زيكسبرسيون يهمونا من بعد في لي فيتاس. هنا خصنا بالضبط نتعرفوا عليهم ونعرفوا كيفاش نتفاميلياريزاو باردون شويه مع هاد الكالكول ديال لي فيكتور باسكو سي تري امبورطون. كنصحكم تمشيو تراجعوا الكالكول ديال الفيكتور، الكالكول فيكتوريال، كو سو سوا الملتيبليكاسيون ديريكت ولا الملتيبليكاسيون فيكتوريال.